رسالة إلى الدكتورة حسنة ملص. يا أهل منك أشرف خاطر أشكيله، دليني حسنة وباكر أمشي له وأسولف كل حكي المضموم. قبل حفاي قالوا هسه ماكو هدوم، بيت من القنابل والقصف مهدوم، وحكومة بلا حكومة بغير تشكيلة. تنازع على الكراسي والشعب حفاي، وبشرك لا غذاء لا كهرباء لا ماي، احنا اهل النفط والكاك عز الماي. يا حسن الحكومة تقدر تشيله. مثل الرشيدة ليش هالتأجيل؟ اي مو مطرت علينا من السما سجيل، بل واحنا ابتلينا قابل اهل الفيل. اي مو هذا برهة خلوه يرد فيله، جوعنا برهة والجوع ابو الكفار. 3 سنين اسمع ما اشوف عمار، بس بعض الحكومة اصبحت تجار. بهاي اشهد يا حسنة بيوم وبليلة، تجار الحكومة والشعب حمال، ويا اللي يجي باكر نغير الحال. من هاي السوالف حملينا جمال، اذا ينعدل وضع ينعدل ذيله. حكومتنا الرشيدة ليش هذا البوق؟ ترى لهذا الشعب قد ما تضيع حقوق. باكر بانتفاضة نشك كثير حلوق، عرفنا الباقلة ونعرف اليوميلة.